مازلتوا تمنوا بالاصحاب؟ الحقيقة مش برشا. في وقتنا توا صعيب ياسر باش تلقى صاحبه. اما بالنسبة لي انا اسلام هي صاحبتي وهي اختي، ان شاء الله ربي يطول العشرة ما بيناتنا. bon احنا ما عندناش برشا مع بعضنا، عام ونص يتسمى شوية وقت. اما الحقيقة العام هذاك عرفتها فيها بالكدا وهي وقفت معايا ياسر، وانا الحقيقة نحبها برشا اسلام. يعني اليوم كي نقولوا اسلام صارت لك مشاكل ما نحكيوش عليها ولا علينا فيها. bien sûr. اما لقيت سند اليوم، لقيت. اي، لقيتها هي معايا، لقيتها وقفت معايا في برشا حاجات، تنصحني في الحاجة اللي ترى فيا كي نقولوا احنا خير، كيما ترى من روحها، كيما ترى من روحها، كيما تعطي من روحها، كيما تنصحني ليا انا وتشوف ليا انا. اسلام، عسلام. عسلامة. ça va؟ الحمد لله، كيما حكيت هي بالضبط. message. نفس اللي قالته. انا نحب message لها هي. bon عندنا عام ونص نعرفوا بعضنا. إيه؟ والله صارت ما بيناتنا برشا مواقف، لقيتها ولقاتني، وكي نسحقها نكلمها وكي تسحقني، معناتها نلقاو بعضنا بصراحة. يعني أنا في أي وقت نكلمها، نستحق حاجة نمشي لها هي، حتى باش تعطيني راي، حتى باش تعاوني في حاجة، في رأيي، في conseil، في حاجة، ça va. وكي تصير مشكلة اليوم تجري لها، تمشي لها تجري؟ نمشي لها. توا لحد الآن المشاكل اللي تصير ديما نحكي لها هي الأولى. يعني هي المنقذ نقولوا اليوم. منقذ في الرأي، نعاونوا بعضنا في الرأي، معناتها اش قولك نعمل هكا نعمل هكا، وهي تقول لي، وانا كان مقتنعة بكلامها نمشي بيه، sinon نقول لها ليه نقعد نعاند فيها. اما ناخذ رأي بعضنا، ناخذ رأي بعضنا، قرب لبعضنا، نحكيو اسرار بعضنا لبعضنا، كل شيء، فهمت؟ نهار كيفاش يتعدى؟ انا نهاري معاها والله نبداو نضحكوا، نتعاندوا، نمشيو هنا نمشيو هنا، عادي عادي. يعني غير التنبير وغير لين نبروا على بعضنا. أيوة، normal. voilà. لين غير normal. الحاجات هذيك، شنو هي الحاجة المميزة فيها اليوم؟ ريم؟ إيه. حاجة، برشا حاجات مميزين فيها. bon نحسها تحبني، نحسها تحبني، تخاف عليا، تحبني تخاف عليا، نحسها معناتها نحس بها في حاجة، تقول لي سليم ليش فيك عملت هكاك، تصلح لي، تعاوني بالكدا. كي نحكيو على سلام قبل اكيد فما برشا صحاب في حياة سلام. عندي صحابي انا اخرين، إيه، عندي صحابي بعاد عليا. جي عمل لا لا جملة لا. حتى لا. اللي يوجع كيفاش يكون تعاملك؟ ما يقلقنيش، ما نركزش برشا، ما يهمنيش، ما نحلش مع المشكلة، معناها عادي نعدي انا، معناتها نعدي انا. يعني نعدي. اي شيء هذايا ما خليكش تخاف من اللي صار من برشا حاجات اليوم في علاقتك مع ريما؟ pas du tout، لا لا عادي، لا لا جملة. جملة. لا لا normal. كلمة. ريم، ربي يدوم عشرتنا، راني نحبك آمين يا برشا. ربي، آمين يا ربي. وربي يدوم عشرتنا. ريم أمرومة. أنا اكيد فما علاقات خايبة تاع اصدقاء صارت لك او خيبه امل. والله فما، مش ما فماش، mais انا الحقيقة ما نعدلش برشا كما قالت اسلام. donc انا الحقيقة شو نقول يا ربي، انسان نقولوا احنا مشي على روحه، c'est bon، يعني juste انا ما نعدلش عليه وكها، pas plus. يعني كي باش نبقى نركز في كل مشكلة ولا في كل حاجة تصير انا باش نركز فيها، donc انا باش نتعب انا كما قالت سلام نفسانيا وبرشا حاجات باش يصيروا، donc الحقيقة ما ركزش. قد ما يكبر يولي ما عادش يهمه. voilà. يعني اليوم هالخيبات هذوما اللي صاروا مع صديقات الاصدقاء بصفة عامة ما خلوش ياثروا عليك في علاقتك مع اسلام؟ ما خفتش؟ مع اسلام بالذات لا، الحقيقة لا، عندي فيها ال confiance في كل شيء ونحكي لها كل شيء وهي كيف كيف. par contre احنا ما نسكنوش بحذا بعضنا وما قراب برشا من بعضنا، وكي نتقابلوا كيما قلت كي نهارنا يتعدى ياسر محلاه، ديما نضحكوا، ديما نفدلكوا، ونحكيو كل شيء لبعضنا spontanément نعيشوا. هذاك علاش نحبها اسلام، وان شاء الله ربي يدوم عشرتنا كما قالت هي.